السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد على القناة غنشوفوا فيه جولة في إيكيا باش تعرفوا على أهم التخفيضات والعروض اللي كاينين في هذا الشهر ديسمبر، وحنا على نهاية سنة 2020. حاولت نشد لكم كاع لي زارتيكل اللي كاينين واهم حاجة لي زارتيكل اللي فيهم لي بروموسيون. كاينين دي بروموسيون مهمين بزاف. بقاو معايا حتى لاخر فيديو باش تشوفوا كاع لي التخفيضات اللي كاينين. نبداو على بركه الله. كاينين هاد لي بورط بوجي على هاد الشكل ديالهم زوين، دايرين 45 درهم، كانوا 89. هاد لي طابي فولود اللي كنعرفهم كاملين اللي معروفين، حتى هادو فيهم تخفيضات مهمه بزاف. كاين في هاد اللون البيض، ما صغرش بزاف، يعني عادي، دايرين 79 درهم، كانوا 119، يعني راه نقصوا فيهم بزاف وزوينين، كيجيو في الديكور ديالهم زوين. كاين هاد لي زوغايي حتى هما يا ميديكال، كيحاولوا على العنق، دايرين 199، كانوا 299. وكاين هاد الفاز حتى هو الشكل ديالو زوين، عجبني، داير 189، زوين بزاف. هاد لي طاجير حتى هما اللي كنستعملوهم بزاف، الناس كيستعملوهم حتى هما كيجيو زوين في الديكور ديالهم، داير 129. هادو ما نقصوش في الثمن ديالهم. هاد لا طابل دو نوي حتى هي اللي صغيره في الحجم ديال المساحه ديالها، يعني كتجي في سورتو في هذوك الغرف اللي كيكونوا صغار المساحه ديالهم، دايرين 993 درهم. كاين هاد بورت ديال لي شوسور مونطم ديال السبيبطات، هو فيه دو كازي، حتى هو صغير، ما شادش المساحه بزاف، مي راه كيهز السبيبطات. هذا ماشي الثمن ديالو، ماشي هو هذا الثمن. الثمن ديالو هو 293 درهم، هذا هو الثمن ديالو، حتى هو زوين. كاين هاد دريسينغ حتى هو زوين كبير، فيه هاد لي تيواغ هنا في هذا الشكل. هنا كاين العلاقات، كاين عاوتاني هاد الجهه اللي غتشوفوا دابا على هاد الشكل، حتى هو كاين عاوتاني هاد لي تيواغ. حاولت زعما نشدو لكم كامل، من كانت المساحه مضيقه ما قدرتش نصورو مزيان. الثمن ديالو 14155. هاد الكادر 69 درهم. كاين هاد بلاد 199، دايرين بحال كروشي، بحال مخدومين بالكروشي، زوين الشكل ديالهم، كان 349، يعني راه نقصوا فيهم. كاين هاد لونتان، هاد لي بورط بوجي هما كانوا 149 ولا 85 درهم، حتى هما ناقصين فيهم بزاف. زويونين كبار، كيدار فيهم دي بوجي كبار، حتى هو الشكل ديالهم زوين. كاين هاد الطابل على هاد الشكل،
فيها الزاج من الفوق بحال مقسمة على 4، فيهم دي تيوار هكا على هاد الشكل، تما زوينين. تقدر دير شي ديكور تما. عجبتني هاد لا كويزين، الديكور ديالها ولا كولور والخشب ديالها باش مصنوعة، باش مخدومين، حتى داك الزليج كلها جات كتبان كلاسيك. لا كولور كي دايره خطيره. حتى الزليج، داك الزليج بحال البلدي، زويون. عجبني الشكل ديالها وصورتها وبغيت نتقاسمها حتى هي معاكم باش تاخدوا افكار وصافي. حتى انا راك ناخد افكار من هادشي. زوين، اللون خطير. حنا هكا كنا حنا كاع نقدروا نصبغوا بحال هاد اللون، ما نقدروش نزعموا عليه. ملي كتشوفها بحال هكا واجده ومصوبه كتعجبنا. كاين هاد التريات، هاد جو بونس صغيره دايره شي 300 درهم. كاين هاد لي طابي ماشي بحال الاخرين، هادو شويه كبار وفي هاد لا كولور غري دايرين 119. هاد التريات 629 الوحده، 625. مي كتقدر دير بحال هكا مجموعين، كيجيو بحال هكا 3. كاين هاد الشكل ديال لي ميغوار كيجيو في الديكور زوين. الصغار داير 169 والكبيره دايره 325. هاد المبل التالي على هاد الشكل داير 3050 درهم. هاد الميغوار تاهي عجباتني، الشكل ديالها دايره 749. كاين هاد لي بورط بوجي تما ميطال فهاد لا كولور برونز 115، كان الثمن ديالها 249. كاين هاد لي طابل اللي كيكون في لو صالون و ميم طون كنديرو فيهم مثلا داك لو بلاد ولا شي حاجه 499 درهم. كل واحد اش كيدير فيه في الوسط. كاين هاد لا طابل على هاد الشكل دايره 2395 ديال الزاج. كاين هاد لا طابل هاد الغونجمون تا هو 649 تا هو زوين. هادو دي باني من الخشب، ديرو بحال باغيزومبل ديرو فيهم خضره ولا شي حاجه 159 درهم. كاينين هاد ديبو ديال لي بلونط ارتيفيسيال دايرين 49 درهم. كاين هاد الساعات هما زوينين، كيداروا هكا في بيت النعاس بور لو ريفاي. ماشي هذا هو الثمن ديالو. كاين هاد الساعات هما زوينين دايرين 85 درهم. هاد لي بتي بو تا هما ديال لي بلونط 16 درهم فاصلة 50، تا هو الشكل ديالهم زوين. كاين هاد بورط بوجي 22 درهم. هادو 189 درهم. كاين هاد الديكور ديال اناناس حتى هو اون ميطال، الشكل ديالو تا هو زوين انيق، كيجي زوين. داير 139 الديكور.
هاد بوغ سيرفييت 45 درهم. كاين هاد لو سيرفيس ديال المعالق والفراشط 6 من الحاجة، يعني اون توتال كاين 24. داير 129 كانوا 199. هاد الكويسات 4 داير الثمن ديالهم 89 تا هما زويونين 4. كاين هاد القريعات تا هما الشكل ديالهم تا هما زويونين ب25 درهم. هاد الديكور ديالهم زوين، يعني كتقدر تحطو على مختلف اتجاهات يعني هاد الشكل، ولا كيجيو متكيين على هاد الشكل. هادو راه هما معروفين. جو بونس ما لقيتش الثمن ديالهم، ما فيلميتش الثمن ديالهم، ولا هذا هو الثمن 49 درهم. كاينه هاد الساعه 179. هاد لي تيرموس 135. كان الثمن ديالهم هو 299، يعني ناقصين فيهم بزاف. 299 دابا 135 درهم حتى هما اون بروموسيون. حتى هادو تا هما زويونين، يعني بزاف كيشكروهم. كاين هاد لي طاس دو كافي صغار 9 دراهم الواحد. هادو دايرين الثمن ديالهم 39 درهم. كانوا 65 درهم، زعما راه ناقصين فيهم بزاف. هما ديرونجمون زوينين. كاين هاد القريعات ديال الزاج الثمن ديالهم كاين هاد لي بواط 39 درهم. هذا 39 ديال هاد القريعات ديال الزاج ديال هادو 39 درهم. كاين هاد البواطه ديال الدجاج كاين 3 ب59 درهم، حتى هما زويونين كيتسدو مزيان. هاد القريعات 39 درهم بهذاك البوشون ديالهم. هادو دي بوبيل 65 درهم. دوك القريعة 29 درهم. هادو صغار شويه دايرين 29 درهم. هاد لي بورط ديال لي زاسيت ديال الطبيصلات هما زوينين. ما يمكن مقيتش ها هو السيبور 75 درهم. كاين هاد لو بو 55 درهم تا هو في التخفيض، كانت عنده 80. وكاين هاد شويه لي كبار 115 كانوا 189 تا هما فيهم تخفيضات.
هاد لا بوبال تا هي 25 درهم، كتجي على هاد الشكل 25 درهم. كاين هاد بلاطو او ميتال فهاد اللون بحال الدوغي، حتى هو الشكل ديالو زوين. هاد بونبونيير حتى هي او ميتال في الدوغي، البونبونيير 315 والبلاطو 179، وراه هما فيهم دي بروموسيون و دي فري بروموسيون ناقصين فيهم بزاف. بونبونيير راه كانت 249، 115 درهم بلاطو كان 249. ولا بونبونيير كانت 699 دابا 315، راه بحال اكثر من النص. كاين هاد دي باني مشبكين دايرين 99 درهم. هادو دي بوبيل، هاد البوبل على هاد الشكل ديال اللي كيجيو في الحمام 99 درهم. كاين هادو هاد لي بورط ديال كيديروا فيهم لي ديكور بحال هكا، كيجيو في هاد الشكل كلها زاج، تقدر تحطوا فيهم الديكورات بحال هكا. دايرين 249. هاد تريات 499. الصغيره ديالها يمكن دايره شي 300 درهم، 399. هادو الثمن ديالهم 49 درهم. هاد العلاقات 19 درهم و50 فيها 8. هادو ديجا شفناهم، هاد لي بورط بوجي 69 درهم كانوا 149، يعني كاينين اكثر من النص ديال التخفيضات، اكثر من 50%. هاد لي بورط بوجي 32 درهم. هاد لي بوجي 75 درهم، كانوا 159 فوتوفور، كانوا 100 دابا ولاو 75، هما ناقصين فيهم بزاف. هادو دايرين شحال 89 درهم. هاد لي بوجي 15 درهم. هاد لي طابي باش شفناهم قبيله في الاول 79. يعني راه كاين تخفيضات. هاد الغونجمون ديال اللي كيدار في الحمام 99 درهم. هادو لي بواط بلاستيك 45. هاد لي بلانط 549. راه حاولت شفت كلشي. هادو اللي هذا شفناهم تما 49 درهم. كاين هاد لي زاسيست، هاد الطبيصلات، هادو كيبداو هاد الطبيصلات و كيبداو من 6 دراهم، كل حاجه وثمن ديالها. هاد لي فاز هما دايرين بروموسيون 19 درهم، 19.50. تا هما زويونين، تا هما نقصوا فيهم، نقصوا في الثمن ديالهم. كاين هاد لي بلاطو 79، تا هما راه تخفيض. هنا هاد الكيسان 6
ب45 كانوا 69 دابا 45 تا هما ناقصين فيهم، يعني راه بزاف الحوايج ناقصين فيهم، كاينين تخفيضات بزاف. 45 درهم. هاد الكويسات عاوتاني كاين تما زويونين انيقين، الشكل ديالهم حتى اللوين ديالهم زوين. 79 فيهم ربعة ب79 درهم. هادو 6 ب119، هادو زوينين. كاين هاد ترموس 79، الكويسات 12 درهم. هاد لي سوفير 39 درهم جوج ب39. بلاطو 45 درهم، تا هو الشكل ديالو زوين. كاين هاد لي سوبلا 3 ب39 درهم. هاد الطنجرات هما زوينين تقال، 99 درهم. هادو 39 لواحد. هاد لي سوبلا دايرين 39، هداك 29، هادو تا ممكن 29، هادو 99. تقريبا حاولت نشد كلشي حاولت نصورو. كاين هاد الجبيبينات تما ديال الزاج على هاد الشكل ب15 درهم. كاين هادي سالاديير ب19 درهم، دايره كبيره. وكاين هاد سالاديير على هاد الشكل شويه ثقيله حتى هي ب79 درهم. هادي 179 كانت 399. هادو سبق شفناهم. هنا كاين غير هاد لي سيرفيس ديال الطبيسلات والزلايف، كل حاجه وثمن ديالها.